حبس واحد الدقيقة. تخيل معايا تعيش حياتك كاملة نصاب، بلا باك بلا سلطة وبلا ريحة فلوس في جيبك، ولكن في الآخر تطبع فلوس ديال بصح ديال دولة كاملة واش تديرها في حسابك الكونت ديالك اسيد. دابا غنصدمك، هاد خونا ما زورش ورقة ديال 100 ولا 200 في كراج مظلم ومخبي من البوليس. هاد خونا خلى أكبر مطبعة ملكية في بريطانيا تطبع عليه الثروة كتقدر 3 المليار دولار، بنفس الورق بنفس المداد ونفس كل شيء رسمي ديال الدولة. شفر البرتغال كاملة، صايد البنكة ديالو وغرق الشعب كامل في النصبة لدرجة أن المحققين ملي عاقوا به خافوا يقيسوه، حيت إلا قاسوا ورقة وحدة من الثروة ديالو غيطيحوا الاقتصاد الأوروبا كامل للأرض. واش هذا بشر عادي ولا لا؟ معكم بلانات وقصص، بلاصة فين كنجبدوا الأسرار الكحلة والبلانات الغامضة اللي دازت في هذا العالم. كما ديما هبط دابا دير لايك والاشتراك وفعل الجرس وحل معايا مزيان ودني، حيت واخا تكون سمعتي هذه القصة قبل، الطريقة باش غنفكوها اليوم بالتفاصيل الكحلة اللي تخبات عليك بوحدها. كلشي غيبدا في البرتغال مع واحد خونا سميتو افور، تولد في عائلة بسيطة فقير لواحد الدرجة ما تخيلش. باه كان خدام في مصنع ديال الصباط وعايشين في الفقر كيركب الغدايد. هاد الظروف قاصحة خلقات عند ارطور واحد العقبة نفسية ونقمة مرعبة على الطبقات الغنية في البلاد. كان كيشوف راسو ذكي وعبقري ومع ذلك كياكل الدق، بينما هادوك الناس المهمين اللي ما فايتينوش بالذكاء، فايتينو غير بالاسم والفلوس. ارطور فهم واحد الحاجة بكري وهي اللي غتبدل حياته. العالم ما كيحترمش الحقيقة، كيحترم المظهر. وملي دار 20 عام قرر يصنع هذا المظهر بيديه، بغى يولي مهندس ميكانيكي ولكن بطريقته. مشى عند واحد صاحبه مهندس حقيقي، دخل دارو وشاف الشهاده ديالو معلقه في الحيط. ارتور ما حيدش عينو فيها، سجل كاع التفاصيل في دماغه، الخط، الطريقه ديال الكتابه، التوقيت. ومن بعد كتب على صاحبه وقال ليه عافاك بغيت غير نتصور مع الشهاده ديالك وبدله انيقه زعما لبسه زوينه باش نفرح الوالده ديالي ونعلق التصويره في بيتي. صاحبو نيه وعطاه ليه. ارتور داها ديريكت لواحد المطبعه وكتب على مول المطبعه باللي وضر الشهاده ديالو حقيقيه وخاصو يطبع وحده دغيا قبل ما تمشي عليه فرصه ديال الخدمه واعره. سهروا الليل كامل، قادوا الحروف وخرجوا الشهادات هندسه واعره بزاف احسن من الاصليه بسمية ارتور. وبهذه الورقه سافر لانغولا وخدم كمهندس كبير ورجل صفقات ودوله كتخلصو وكتضرب ليه التحيه. ولكن كثرة اللعب في الاخر كتحصل من بعد سنوات ديال النصب المالي في انغولا والبرتغال. ارتور غيطيح في وحده القضايا ديال الاحتيال وغيتشد ويدخل للحبس في البرتغال. بنادم كطبيعي ملي كيدخل للحبس كيضرب الطم وكيتربى. ارتور لا، الحبس بالنسبه ليه كان هو مدرسه فين طار ليه الفريق ديال بصح، قاطع تماك القرايه الكتوبه الاقتصاد والبنوك والسياسات الماليه، وتما طاح عليه اخطر سر وتغرى فيه تاريخ البرتغال كامل. ارتور اكتشف بلان كيدوخ. البنك المركزي البرتغالي ما كيطبعش فلوس ديالو بيديه في البلاد. الدوله كانت كتصيفط طلبات طباعه لشركه بريطانيه عريقه في لندن سميتها واترلاو، متخصصه في طباعه الفلوس الرسمي ديال الدوله. ارتور بهاد المعلومات فهم السيستم كيفاش داير. الحمايه ديال الفلوس ماشي في الوراق ولا الخزائن الحصينه، الحمايه كاينه في الاوراق الاداريه. الموظف كيصدق المدير كيصدق التوقيع، والشركه البريطانيه كتصدق التوقيع ايضا. وكل كيفترض ان الشخص اللي قبله دقق في كل شيء. ثم قال ارتور انا ما عندي ما ندير بالتزوير ديال الفلوس في الكراج، انا غنخلي شركه رسميه ديال الدوله تطبع لي الفلوس حقيقيه 100% باوامر مزوره غنصاوبها بيدي. وغير خرج من الحبس بدات الخطه، حيت هو ذكي ما خدمش بوحدو، جمع معاه السماسريه رجال الاعمال والناس ديال المصاريف اللي كيعرفوا يدخلوا المكاتب رسميه بلا ما يثيروا الشكوك. والعجب من هذا الشيء انه ما كان كيعطي لكاع هاد الناس الصوره كامله، كل واحد كيعرف غير الطرف الصغير ديال البلان باش الا طاح شي واحد ما يفرقعش كلشي. بداو كيصايبوا الاوراق، عقود رسميه، رسائل حكوميه والسيناتور والتصديقات ديال القنصليه معقده. عرفتوا كان كيمشي بمبدا واحد، افترض السيناتور والطوابع، حيت الموظف غير كيشوف ورقه معقده وعامره التفاصيل كيعكس يقلبها وكيقول راه كاين اللي قلب قبل مني. المرحله الواعره غتبدا ملي صيفط واحد من الشركاء ديالو لندن من شركه واترلو، قدم لهم طلب رسمي ما خايف من والو. حنا بغينا نطبعوا دفعه جديده وكبيره ديال الفلوس فئه 500، ولكن هاد الفلوس مخصصه بشكل سري للاستعمال داخل مستعمره انغولا لحل ازمه اقتصاديه تماك. الشركه في الاول استغربات من الحجم الطلب والسريه، ولكن ملي قلبوا الاوراق الدبلوماسيه لقاو كلشي ناضي والتوقيع ديال حاكم البنك والاختام كتشبه الاصليه 100% في ظرف 24 ساعه. وافقت الشركه البريطانيه ودخلات البلان فرق من الروتيني. الماكينات ديال البريطاني بدات كدور وكتطبع الملايين ديال الفلوس البرتغاليه بنفس الاوراق الرسميه، نفس المداد، نفس تقنيات الحمايه. حرفيا الدوله هي اللي طبعات هاد الفلوس ولكن بلا ما تسيق الخبر. وملي وجدات الفلوس ارتور بدا كيدخل الفلوس للبرتغال بشويه بشويه وبسريه بلا ما يعاقب به حتى واحد. ما دخلش كلشي دقه واحده باش ما يفرقع السيستم. حسابات هنا، صفقات صغيره تماك، استثمارات كتبان قانونيه من البرا، وفلوس كتدخل للسوق
حلاوه. بشحال تقدرات هاد الثروه؟ المصدر كتقول باللي بالحساب دابا ربما قيمته 3 مليار دولار. رجع في 95 اغنى رجل في البرتغال كامله من والو، ودابا بقات اصعب مرحله كيفاش يرجع هاد الجبل ديال الفلوس قانونيا. هنا دار واحد البلان كيتدرس لحد اليوم في كبريات الجامعات العالميه. ارتور كان كيقول الا بغيتي تخبي شي سر فتحو قدام كاع الناس. مشى اسس بنكه رسميه خاصه به في البرتغال سماها بنك ارفس ريش. بنك عطاه الشرعيه واحترام قدام الدوله، مستحيل بنك مرخص يكون نصاب. حط فيها كاع السيوله ديالو حتى واحد ما بقى غيشك منين جاب هاد الثروه. وبلان كي هنا هو انه ورث الشعب والاقتصاد كامل معاه. القروض والمشاريع ديال البلاد كامله اصبحت خارجه من البنك ديالو، يعني هو اللي كان كيفور. رجع اكبر من انه يطيح الى جات الدوله نهار وتقول له انت نصاب. البنك غيفلس وفلوس مئات الناس غتمشي بالزيرو، واقتصاد البرتغال كامل غيطيح. ارتور حمى راسو انه يرجع هو بيدو السادة. وهنا ارتور ما بقاش باغي غير الفلوس، ولا باغي يسيطر على البنك المركزي ديال البرتغال براسو. بدا كيشري الاسهم ديالو بشويه بشويه باش يولي هو مول الشكاره تما. ولكن مهما كان بنادم ذكي، كاين واحد الموقف صغير كيبين باللي الانسان ضعيف قدام هذا الكون. الغلط ما كانش من ارتور، الغلط جا من السيستم بيدو. في الاواخر العام 1925 واحد الموظف في البنك كان كيدير جرد سنوي، يعني كيفيريفي، وهو يبان ليه عجب العجاب. لقى جوج ورقات نقديه من فئه 500 عندهم نفس الرقم التسلسلي بالضبط. في الاول قال غلط ديال المطبعه البريطانيه، ولكن ملي بداو كيقلبوا لقاو الجبل ديال الاوراق كتعاود بنفس الارقام. ثم نضت روينه كحله في الكواليس. بدا التحقيق السري، لقاو بلي فلوس حقيقيه 100% ماشي مزوره، ولكن الارقام التسلسليه ما دخلتش في النظام الرسمي ديال الدوله. الخبر تسرب للصحافه والناس دخلها الرعب، بداو كيعمروا لي بون كلشي باغي يبدل فلوسه. نضت ازمه ثقه في البلاد، تحقيقات توسعات وكاع الطرق كدير ارتور وتفرس البلان كامل، وتم تشد هو واللي معاه. حتى الشركه البريطانيه دخلات في ازمه حاده، ومن بعد دات افلاس بسبب السمعه ديالها اللي طاحت للزيرو. ولكن الصدمه الاخيره كاينه في هذا البلان. نهار 12 ماي 1930 تحكم على ارتور ب 20 عام ديال الحبس. ولكن واش قضاها كامله؟ لا، بقى غير 8 سنين، وبواحد الطريقه غريبه بزاف. كان كينعس في الحبس بالليل، وبالنهار كيخرج ديريكت يدير الشركات ديالو والبنكه والثروه اللي عنده. علاش هذا البلان؟ حيت الفضيحه ديالو كانت غتوقع على الاقتصاد ديال البرتغال في البير. وارتور حيت عبقري كان مجهز خطه بديله للتعافي الاقتصاد البرتغالي من الصدمه. فصفقه مع الحكومه كنعاونكم نخرجوا من هذه الكارثه الماديه، مقابل هذا الشيء تخلوني نعيش حياتي طبيعي ونخرج بعفو. وفعلا الاقتصاد رجع وقف لاتلي، وارتور خرج بعفو عام 1944 وغادر البرتغال وعاش برا حتى مات في عام 1955 وعنده 60 عام. ولا وراه اسم مسجل في التاريخ الاقتصاد العالمي كأقوى نصاب ضمن السيستم بيدو. كان ديما كيقول انا كاع هادشي اللي درت هو عقدت وفهمت نقطه الضعف ديال السيستم قبل من كلشي. السيستم مالي مبني على الثقه وماشي الذهب. الا مشات الثقه مشى كلشي. هذه هي قصتنا اليوم، كنتمنى تكون عجباتكم. قولوا لي رايكم ديالكم في التعليقات بكل صراحه. واش كتعجبكم هاد الشخصيات ديال النصابين العباقره اللي كيذوقوا العالم؟ دير لايك، والى اللقاء في البلان الجاي. سلام.